اللهم ابسط علينا من بركاتك ورحماتك وفضلك ورزقك. اللهم إنا نسألك النعيم المقيم الذي لا يحول ولا يزول. اللهم إنا عائذون بك من شر ما أعطيتنا وشر ما منعتنا. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا. اللهم إنا نسألك العفو والعافية. اللهم استر عوراتنا واحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا. اللهم عافنا في أبداننا. اللهم عافنا في أسماعنا. اللهم عافنا في أبصارنا. اللهم أعنا ولا تعن علينا، واهدنا ويسر الهدى لنا.